أنا سميتي سلمى، واليوم جيت نتشارك معاكم قصتي ونعاود لكم كل ما طرا ليا. نبدا معاكم من الأول. أنا مراكشية أبا عن جد. الأب ديالي طلق الأم ديالي مني كنت صغيرة، كانت عندي ديك الساعة 4 سنين، حيت كانت حصلاتو كيخونها صافي وطلبات الطلاق، وحتى هو قال ليها مرحبا. ومن وراها بمدة قليلة تزوج بهذيك السيدة اللي كانت حصلاتو معاها، ودار دارو. والأم ديالي حتى هي باش تفقسو تزوجات حتى هي ودارت دارها. وانا لاحوني عند جدي وجداتي، هما اللي رباوني حتى كبرت. وكانوا عايشين معاهم خوالي، كانوا حتى هما مزوجين بوليداتهم. نكذب عليكم، واخا كانت الدار كبيرة وعامرة، ولكن ما عمرني ما حسيت بالحنان ولا بالعطف. دايما كنحس بالنقص، وخاصة فاش كنشوف خوالي كيفاش كيتصرفوا مع ولادهم، وكنشوف حتى الام ديالي فاش كتجي هي وليداتها كيفاش كتعامل معاهم، وكيفاش كتعامل معايا انا. كنت دايره بحال شي يتيمه وصافي. اما الاب ديالي ما كانش كيشوفني حتى، كل راس الشهر كيصيفط لي الفلوس وصافي. المهم كانت غير جداتي مسكينه اللي كتعنقني وتحن عليا وتنعسني حداها. ايوا بديت كنكبر وكنزيان. اش منك يا عوينات واش منك يا سالف، كنت بارك الله زينه بزاف. وكان اللي كيشوفني كنعجبو، وفاش كنكون غاده في الزنقه ما كاينش اللي ما كيهضرش معايا. ولكن انا ما كنت كندوي مع حتى شي واحد، حيت كانوا خوالي معروفين قباح بزاف، ما كنتش نقدر ندير شي حاجه. المهم بقيت فحال هكاك حتى وصلت للباك وما نجحتش. من وراها درت واحد السونطر عام، وجلست في الدار حيت ما لقيتش خدمه. وجاو فيا بزاف ديال الخطاب، ولكن كلها ولولتو وما تفاهمت مع حتى شي واحد. واحد النهار كانت اتصلت بيا ماما وقالت لي يلاه معايا لواحد العرس ونسيني، ومع اختكم كانت مضروبه على العراسات. قلت ليها هي الاولى. ايوا زيد ديك الساعه حوايجي ومشيت جلست معاها. والنهار اللي وصل العرس تقادينا ولبسنا ومشينا للعرس. ومني مشيت ما جلستش من الشطيح حتى سالا العرس. وداز موراها يومين واتصلوا بماما هذوك الناس وقالوا ليها واحد السيد عجباتو بنتك وبغانا نجيو ندويو فيها. قالت لهم ماما مرحبا، ولكن ما تجيوش عندي للدار، خاصكم تمشيو لدار جدها لان تما فين كبرات. قالوا ليها واخا ماشي مشكل. وداك الشيء اللي كان، اتفقت معاهم وحدوا الوقت وجاو الناس، والدري طلع بوقوس بزاف. انا ما عرفتش كيفاش حتى ما شفتوش في العرس. المهم انا ديك الساعه كان عيني غير في الشطيح والقعده. ما علينا. جا الولد ودوا مع خوالي، وخوالي عجبهم بزاف. دري ظريف خدام مزيان بدارو، ولكن عنده واحد المشكل، ان باباه ميت وساكن مع مو اختو في الدار. خوالي في الاول ما عجبهمش الحال، وتخوفوا حين تخافوا يكونوا المشاكل ونتزوج بيه ومن بعد نتفارق. وقالوا لي هاد الزواج ما يصلحش ليك. ولكن انا قلت لهم لا منو نخلاق، عجبني. ودي هي الحقيقه، نكذب؟ ما علينا. ايوا صافي قالوا لي انتي تعرفي ما عندنا ما نقولوا لك. وداك الشيء اللي كان، اتصلوا بالاب ديالي وعاودوا ليه كل شيء وقالوا ليه الناس راه غادي يجيبوا الخطبه الكبيره نهار الفلان الفلاني. ايوا الاب ديالي ما عجبوش الحال، حيت زعما ما حضرناهش النهار الاول. ولكن نكذب عليكم، انا ما تسوقتش ليه، يعجبو ولا لا يعجبو. شي كون ما كانوش الناس يقولوا حشومه ما نحضروش، حيت عمرو سول فيا. ايوا المهم من هذاك النهار بديت كنهضر مع الدري في التليفون، وعجبني بزاف الدري، باينه فيه باغي يعيش، وحسيت بيه غادي يعوضني على داك الشي كامل اللي داز. وقال لي انا وصيه وحده اللي نوصيك، هي امي واختي، راه ما عندهمش من غيري، واذا تفاهمتي معاهم ما غيخصك معايا حتى خير. قلت له انا خاصهم مع غا ما يكونش زعما كيديروا المشاكل. قال لي لا ويلي، امي مالك نزل من السما، اختي اصلا قربت تزوج. قلت له ماشي مشكل،
ما داش وقت كتير درنا العرس، وكنت سافرت انا وياه. مشينا غير واحد الاسبوع، والصراحه فوشت فيه بزاف وتهلا فيا، وحسيت براسي انني غادي نكون مرتاحه معاه. ايوا ورجعنا، وهو رجع لخدمته، وانا صبحت عليا العجوزه الملاك كيف ما خلاها راجلي. وقالت لي نوضي من النعاس، راه زعما جيتي لدارك، حنا راه غير جالسين هنا ضياف. نوضي لشغالك وجدي غداك وجمعي دارك. قلت لها واخا، ما قلتي كلام العيب. ايوا نطني شال الكوزينه، ما فطرت ما والو. حليت الفريغو وجبت داكشي اللي قسم الله، واخا ما كنت كنعرف والو في الكوزينه. المهم شويه ويدخل عندي الكوزينه وهي تقول لي شك ما سولتينا شنو باغيين، غنطي وبديتي طيبي. قلت ليها لا لا خالتي، ولكن راكي عارفه الضيف ما يتشرط ومول الدار ما يفرط. شافت فيا وقالت لي ردي هداك الشيء للفريغو، اليوم باغي ناكلو الحوت. قلت ليها واخا ماشي مشكل، وجبت الحوت. ايوا المهم طيبت الغدا وعجنت الخبز وجمعت الدار ديتها كتشعل، وهي وبنتها جالسين كيتفرجوا. فاش دخل الراجل حطيت داكشي اللي قسم الله، وناضت اختو كطير كتوجد معايا الطبله، زعما راه كانت معاوناني. ايوا الراجل كلا هو يقول لينا تبارك الله هادشي غزال، شكون طيب؟ وهي تقول ليه مو علاش كل يوم والف يطيب؟ شفت فيها وبقيت كنضحك، وقلت ليها دبر راسها، ما كاين لاش نجبد معاها الصداع. ايوا هي هذيك راجلي خرج رجع لخدمته، وهما خرجوا حيت هذوك الايامات كانت لوستي كتوجد لعرسها. المهم خرجوا مشاو يتقداو داكشي اللي خاصهم، وانا بقيت في الدار. نضت ووجدت داكشي اللي قسم الله، الكسكروط والعشاء، ودخلت لبيتي كنتفرج. وفاش جاو عكوزتي بدات كتغوت، خرجت عندها وقلت ليها ياك لاباس شنو كاين؟ قالت لي الشك ما كتشاوري مع حد ودرتي الدار دارك. ياك خالتي هادشي اللي قلتي ليا؟ قالت لي قلت لك نوضي تشقاي، ماشي نوضي طيبي داكشي اللي قال لك راسك. ما سولتينا ما تشاورتي معانا. قلت ليها شوفي حتى دابا ماشي مشكل، شنو بغيتي تاكلي؟ قالت لي دابا ما بقيت باغا ناكل والو. دخلت لبيتها وغضبات ومبقاتش باغا تخرج. وفاش جا الراجل قال ليها مالك؟ قالت لي مرتك دارت الدار دارها، وحنا رداتنا غير ضياف. وها شنو قالت لي في الصباح وها شنو قالت لي. راجلي تقلق، ولكن ما قدرش يخسر لي الخاطر حيت كنت باقا جديده، وانا بقيت غير كنشوف داكشي وساكته. وعرفت بانها ملاك كيف ما قال لي راجلي. المهم هذوك الايامات كانت كل نهار كتجبد لي بلان في شكل، وكنت كنميك ونقول ماشي مشكل، حيت كانت فعلا بنتها قربت تزوج. وقلت ربما لا تزوجت بنتها نتفكوا من هاد المشاكل. صبرت هذوك الايامات حتى وصل العرس ديال بنتها وتزوجات ومشات لدارها، وبلاص ما نتفك منها صدقت واحله فيها هي وراجلها، حيت السيده كانت غير كتحل عينيها كيجيو عندنا للدار. راجلها كان طالب معاشو، مره خدام مره جالس، وانا الصراحه ما كنتش كنلقى راحتي. ولكن انا ما كنت نقدر نقول والو، حيت عرفت اي حاجه قلتها غيتجبد صداع، وكنت صابره. والعجوزه كانت غير حاضياني اشنو كندير واشنو كنلبس، كندوش ولا لا. كانت حاضياني على الصغيره والكبيره، تقول هذه ضره ساكنه معايا في الدار. المهم بقيت صابره على وجه راجلي، حيت الصراحه ما كانش كيخسر ليا. حتى لواحد النهار حسيت براسي عيانه بزاف، وفاش قلتها ليه قال لي ضروري ما تمشي عند الطبيب. وفاش مشينا لقيت راسي حامله. راجلي فرح بزاف، ومن وراها بيامات قليله بدا فيا الوحم، وجاني الوحم صعيب. اش غادي نقول لكم، ما بقيت كناكل حتى شي حاجه، ووليت غير ناعسه في بلاصتي، ما كنقدرش نهز الكاس حتى من بلاصتو.
ولا شميت ريحة الماكلة كنبدا نتقيا. ايوا العجوزة كانت كتضل كتنقر وكتقول لي واش غتضلي غير مجبده وحنا نشقاو عليك، بزع طايله حملتي، راه حنا حملنا وولدنا ما رديناهم. المهم السيده ما هزتش ليا الهم ولا قالت مسكينه مريضه، وكانت فيما كيدخل راجلي كتبقى تشكى عليه. اي يديا اي ظهري، عينا درنا. ولكن راجلي ما كانش كيتسوق ليها، وفاش كانت كتطلع عليا الدم كيقول ليها هي كتكون بنتك راها تعاونك، ولا غلبك الشقا نشوف لك شي وحده تعاونك، راكي عرفتي البنت حامله وراه شتيها ما كتاكل حتى شي حاجه. المهم دازو دوك الايام الاولى ديال الوحم، ومن وراها رجعت كيف العاده كندير داكشي اللي كنقد عليه. المهم كنعاونهم شويه ولكن ماشي بحال الاول، وهما عند بالهم كيقولوا حيت حملت تصرات، وبغيت زعما نتحكم فيهم ونتحكم في الدار. وانا والله هذيك الساعه ما كان هو هذاك قصدي، انا كنت فعلا مريضه. المهم ما ديتش في كلامهم. المهم كنت دايره راسي هبيله وما كنفهمش، واخا كنسمع الهضره على ودنيا وكندير براسي فحال ما سمعتهاش وكندوز، حيت ما كنتش باغا نجبد الصداع، وكنقول ماشي مشكل. ميمتو هذيك وهذيك راها اختو ويتيمه، وانا جربت اليتم واخا با كاين وامي كاينه، واللي مصبرني على هاد الشي كامل هو راجلي. وكنت كنقول مادام مزيان معايا وما مخصني في حتى شي حاجه وكيبغيني.